بصوا يا جماعة، احنا كده بنحمص العيش. حطينا له زبدة وحبة زيت، بنحمصه لغاية ما يتحمص. هوريكم هنحط ايه. بصوا يا جماعة، احنا كده حطينا زبدة والثوم. هنعمل الصلصة بتاعت الفتة. هتحمر نص تحميرة كده، وبعدين نحط الطماطم بوريها لكم. صباح الفل والياسمين، ازيكم عاملين ايه؟ احنا هنعمل فتة كوارع كده. هنعمل الرز الابيض بتاع الفتة. حاطين زبدة اهي، ولازم تحطوا على الزبدة شوية زيت صغيرين عشان ما تتحرقش منكم. وبعدين بنحط الرز، تقعدوا تشوحوه شوية في الزبدة عشان يشرب منها. وبعدين نسقيه بشوربة الكوارع والملح. حطينا ملح وفلفل اسود، ونقلبه كويس ونشوحه فيها شوية يشرب منه الزبدة، وبعدين نسقيه. حطينا شوربة كوارع اهي. هنسقي الرز كويس على قد المقدار بتاعه، ونقلبه. ولما يتشرب بقى نوطي عليه. هنحط الطماطم. بس تسبك الطماطم بقى ونطفي عليها واوريها لكم. بصوا، حطينا دقة على العيش وحطينا شوية صلصة. بصوا، حطينا يا جماعة الدقة بالخل شوية على العيش وشوية صلصة، وحطينا بنحط الشوربة اهي. فتة كوارع يشرب الشوربة بقى، وبعدين نحط الرز واوريها لكم والصلصة. بصوا يا حبايبي، الكوارع اهي والفتة عليها الكوارع اهي. تاكلوها بألف هنا والشفا. من فضلكم اشتراكات ولايك وكومنت حلو زيكم كده. اشتركوا يا حبايبي ولايكات. الكوارع مقطعة اهي فيها، خلينها من العظم والدقة بتاعتها. هنحط عليها الكوارع فوق الوش بقى واوريها لكم. الكوارع بقى تجيبوا الرجل الاماميه اللي قدام دي، بتبقى بنانه لحم كويسه. تخلي الجزار يكسرها لكم، اقطعها لكم. تيجوا تغسلوها حلو قوي قوي قوي، تنقعوها في دقيق وليمون وملح، وتدعكوها بملح كويس وشويه خل، وتسيبوهم منقوعين شويه. وبعد كده تغسلوها تاني حلو، وبعدين تشطفوها حلو قوي قوي. ونغلين الميه، تسقطوها بقى في الميه عشان ايه؟ تاكلي غلوه بيها، تروح رامين الميه، حاطين ميه نضيفه تاني لغايه ما تستوي. استوت، عايزينها طاجن. تعملوا زي صلصه الفته كده، تومه بصلصه، وتحطوها في طاجن الكوارع، وتدلقوا عليها الصلصه، وتحطوها في الفرن. عايزينها مسلوقه قدامكم دي، او دي اللي يعجبكم. بس عشان احنا ما كنا مشترينها جاهزه، ما اجيب ان شاء الله اعملها قدامكم باذن الله. بص، هنحط الرز. ونحط بقى عليه الصلصه فوق الوش. بصوا يا جماعه، احنا كده بنحمص العيش. حطينا له زبده وحبه زيت، بنحمصه لغايه ما يتحمص. هوريكم هنحط ايه.
بصوا حطينا الدقة على العيش وحطينا شوية صلصة. بصوا يا جماعة احنا كده حطينا زبدة والثوم. هنعمل الصلصة بتاعت الفتة، هتحمر نص تحميرة كده وبعدين نحط الطماطم بورها لكم. هنحط الطماطم بس تسبك الطماطم بقى ونطفي عليها ووريها لكم. بصوا حطينا يا جماعة الدقة بكل شوية على العيش وشوية صلصة، وحطينا بنحط الشوربة اهي، فتة كوارع يشرب الشوربة بقى، وبعدين نحط الرز واوريها لكم والصلصة. بص هنحط الرز ونحط بقى عليه الصلصة فوق الوش. صباح الفل والياسمين، ازيكم عاملين ايه؟ احنا هنعمل فتة كوارع كده. هنعمل الرز الابيض بتاع الفتة. حاطين زبدة اهي، ولازم تحط على الزبدة شوية زيت صغيرين عشان ما تتحرقش منكم. وبعدين بنحط الرز، تقعدوا تشوحوه شوية في الزبدة عشان يشرب منها. وبعدين نسقيه بشوربة الكوارع والملح، حطينا ملح وفلفل اسود، ونقلبه كويس ونشوحه فيها شوية يشرب منه الزبدة، وبعدين نسقيه. بصوا يا حبايبي، الكوارع اهي والفتة عليها الكوارع اهي، تاكلوها بألف هنا والشفا. من فضلكم اشتراكات ولايك وكومنت حلو زيكم كده. اشتركوا يا حبايبي ولايكات. الكوارع مقطعة اهي فيها، خلينها من العظم والدقة بتاعتها. هنحط عليها الكوارع فوق الوش بقى ووريها لكم. الكوارع بقى تجيبوا الرجل الأمامية اللي قدام دي، بتبقى بنينة لحم كويسة، تخلي الجزار يكسرها لكم، هقطعها لكم. تيجوا تغسلوها حلوة قوي قوي قوي، تنقعوها في دقيق وليمون وملح، وتدعكوها بملح كويس وشوية خل، وتسيبوهم منقوعين شوية، وبعد كده تغسلوها تاني حلو، وبعدين تشطفوها حلوة قوي قوي. ونغلين المية، تسقطوها بقى في المية عشان ايه تاكلي غلوة بيها، تروح رامين المية، حاطين مية نضيفة تاني لغاية ما تستوي. استوت، عايزينها طاجن، تعملوا زي صلصة الفتة كده، تومة بصلصة، وتحطوها في طاجن الكوارع وتدلقوا عليها الصلصة وتحطوها في الفرن. عايزينها مسلوقة قدامكم، دي او دي اللي يعجبكم، بس عشان احنا ما كنا مشترينها جاهزة، ما اجيب ان شاء الله اعملها قدامكم باذن الله. بصوا يا جماعه، احنا كده بنحمص العيش، حطينا له زبده وحبه زيت، بنحمصه لغايه ما يتحمص. هوريكم هنحط ايه. بصوا حطينا الدقه على العيش وحطينا شويه صلصه. بصوا حطينا يا جماعه الدقة بكل شوية على العيش وشوية صلصة، وحطينا بنحط الشوربة اهي، فتة كوارع يشرب الشوربة بقى، وبعدين نحط الرز واوريها لكم والصلصة. بص هنحط الرز،
ونحط بقى عليه الصلصة فوق الوش. بصوا يا حبايبي، الكوارع اهي والفتة عليها الكوارع اهي. تاكلوها بألف هنا والشفا. من فضلكم اشتراكات ولايك وكومنت حلو زيكم كده. اشتركوا يا حبايبي ولايكات. الكوارع مقطعة هي فيها، خلينها من العظم والدقة بتاعتها. هنحط عليها الكوارع فوق الوش بقى ووريها لكم. الكوارع بقى تجيبوا الرجل الأمامية اللي قدام دي، بتبقى بنينة لحم كويسة، تخلي الجزار يكسرها لكم، هقطعها لكم. تيجوا تغسلوها حلوة قوي قوي قوي، تنقعوها في دقيق وليمون وملح، وتدعكوها بملح كويس وشوية خل، وتسيبوهم منقوعين شوية، وبعد كده تغسلوها تاني حلو، وبعدين تشطفوها حلوة قوي قوي. ونغلين المية، تسقطوها بقى في المية عشان ايه تاكلي غلوة بيها، تروح رامين المية، حاطين مية نضيفة تاني لغاية ما تستوي. استوت، عايزينها طاجن، تعملوا زي صلصة الفتة كده، تومة بصلصة، وتحطوها في طاجن الكوارع وتدلقوا عليها الصلصة وتحطوها في الفرن. عايزينها مسلوقة قدامكم دي، او دي اللي يعجبكم، بس عشان احنا ما كنا مشترينها جاهزة، ما اجيب ان شاء الله اعملها قدامكم باذن الله. بصوا يا جماعه، احنا كده حطينا زبده والثوم. هنعمل الصلصه بتاعت الفته، هتحمر نص تحميره كده، وبعدين نحط الطماطم بوريها لكم. هنحط الطماطم، بس تسبك الطماطم بقى وندفع عليها واوريها لكم. صباح الفل والياسمين، ازيكم عاملين ايه؟ احنا هنعمل فتة كوارع كده. هنعمل الرز الابيض بتاع الفته. حاطين زبده اهي، ولازم تحط على الزبده شويه زيت صغيرين عشان ما تتحرقش منكم. وبعدين بنحط الرز، تقعدوا تشوحوه شويه في الزبده عشان يشرب منها. بعدين نسقيه بشوربه الكوارع والملح عشان الملح والفلفل الاسود، ونقلبه كويس ونشوحه فيها شويه يشرب منه الزبده، وبعدين نسقيه. حطينا شوربه كوارع اهي. هنسقي الرز كويس على قد المقدار بتاعه، ونقلبه. ولما لما يتشرب بقى نوطي عليه.